مرحبا بكم على قناة الهندسة الطبوغرافية والأشغال البحرية. صار 40 بوان. Topographique, sélection. تيقول لنا 45 بوان توبوغرافيك دون لا سيليكسيون. كاينه 45 بوان هنا ولكن ما تيشدهمش في السيليكسيون. فهمتي هذا هو الفرق بين يعني فيرسيون 14 وهي فيرسيون مزيانه كلشي خدام، ولكن اي لوجيسيال غير باش تكون بنادم عارف واحد المعلومه. راه اللوجيسيال كوفاديس يعني 11 و 12 و 13 و 14 و 15 و 16 و 17 راه كاين لا ديفيرونس بيناتهم. راه مثلا 13 راه فيه بزاف تاع لي زوبسيون ما خدامينش بزاف، داكشي علاش انا حيدت انا 13 و 11 ما كنخدمش بهم نهائيا، ما تنستاليهمش في بيسي عندي لانهم لوجيسيالات انكومبلي. يعني كاين دي زوبسيون اللي غير فوق كتدخل ليه كيدير لك ايرور فاتال، يعني ما خدامينش. دابا ال 14 هاد لوبسيون هادي ديال السيليكسيون بار كونتور ما خداماش بال 14، ولكن تقدر تخدمها ب سميتو باوبسيون اوتوكاد. تخدمها هي سيليكت وغدير سي تي، ها هي غتمشي سيليكسيون دي زوبجي. غندير سيليكت وغنكتب سي بي، غادي نمشي بالكونتور هنا هاد لوبسيون هادي. يمكن لي ندير كوبي وندير كولي ولا نورمالمون خاص كوفاديس يدير لينا هادشي، ولكن هاد لوبسيون ديال السيليكسيون ما خداماش في 14. ولكن مكاينش انا لوجيسيال 14 عيان، راه 14 راه مزيان، راه سي ان لوجيسيال اللي بالنسبه لي زوتي توبوغرافيك راه مخير. هو كيبان ليا ما كيديرش ايرور فاطال، يعني مزيان. ولكن كاين دي زوبسيون اللي ما كيتافيشوش كيخدموش. داكشي علاش كيجي 15 وكيجي 16 من وراه وكيجي 17. انا هاد المود سيليكسيون راه كنخدم بها في 17، راه تشوف الفيديو اللي قبل راه تنشرح فيها كاع الانواع ديال السيليكسيون، راه مزيان خدامين عادي. يعني كتجي كدير سيليكسيون بار كونتور كيعطيها لك سيليكسيون بار بون دو ريشيرش باسكيلمون دي بوين دو فاصال دونك سي بون. هادشي اللي كاين هنا راه شفناه اللي غنحتاجوه. غنجيو كونستركسيون دي بوين، بارامتراج دي بوين، بوين باريون. كاين دي زوبسيون اللي غير زايدين، يعني ما كنخدموش بهم بزاف، ما كنحتاجوهمش. هادي راه بحال الراكورسي، راه هي تطلع لينا في اي، هادي غير البارامترات اللي كتطلع لينا في اي يعني نبغي نديرو مثلا ديسانت بوين توب راه تجي هنا دير البارامتراج، ها هي تطلع. دونك هاديك راه هي هادي بوين توب بوين كونستركسيون دي بوين، هي هاديك لوبسيون هي هادي بارامتراج دي بوين gisement distance point bas de calcul point calculé segment gisement مثلا نديرو 100 distance 30. يعني بغيت تكري بوين بالجيزمون ديستانس راه تبقى تكري بوين بالجيزمون ديستانس.
construction دي بوان، يا اما دير كونستركسيون جيزمون ديستونس. هادو راه بحال هادي بالباز، هادي بوان دو باز دو كالكيل. مثلا هادي البوان دو باز هي هادي اللي كليكيت عليها، بوان ا كالكيلي تعطيه جيزمون مثلا 100 غتمشي ليا اوريزونطال. ديستونس دي بوان بريسيدون، الفرق بيناتهم هو بوان بريسيدون ديستونس دي بوان بريسيدون تاع 30 متر، تعطيها لا كود ديالها 4 تاع. نعاود نديسيني، نعتبر هادي بوان دو باز ونعاود نشرح الخدمة مزيان. كونستركسيون دي بوان، عطاني الجيزمون، ديك الجيزمون هو 100، هاهو نعطيه 50 متر، نعطيه الزاد مثلا 1. دونك هاهي انا نشرح لكم الجيزمون شنو هو. هنا لا ديستانس اللي عطيت هاهي 50 متر. الجيزمون هو هذا، ندير اورطو 100 اللي هو 90 درهم، 100 كراد هي 90 درهم. سي بون. construction du point projection وحنا غاديين. المهم هادشي راه ديسان صافي، ديسان دو دي كونستركسيون ديال لي بوين. كونستركسيون جيومتريك كنحتاجو فيها ديسان دونتيتي، يعني مثلا جيزمون ديستانس، اللي بغيت ديسيني بوليلين بارامتريكيل، ديسان بوليلين بارامتريكيل غتعطيه مثلا من واحد ل50. لاحظ كيفاش غادي يمشي لينا، شي الطراجي مشى لينا مع الطراجي ديال لوفي. دونك الا عاودت نحيد هادشي وندير كواديس دو دي كونستركسيون جيومتريك ديسان دونتيتي بوليلاين بارامتريك، غنعطيه من 1 حتى 124 اللي هي اخر بوين عندي في اللوفي. دونك شي الطراجي ديال اللوفي دونك هذا هو الطراجي ديال اللوفي. يعني فاش كان كيلوفي الطوبوغراف كان غير كيمشي بحال هكا كيرجع بحال هكا كيمشي بحال هكا كيرجع بحال هكا. داكشي علاش عطانا يعني كيمشي مع الترتيب تاع لي بوين. ها بوين 24 ها البوين 1. كواديس دو تي كونستركسيون جيومتريك ديسان دونتيتي. هاد ديسان دونتيتي راه هي هادي، راه ايماتريكولاسيون دونتيتي بحال تقريبا. بوين جيزمون ديستانس هاد الجوج هادو راهم هما اللي كاينين هنا في كونستركسيون ديال جيزمون، راه الراكورسي ديالهم بوليلاين بارامتريكيل بوليلاين ريكتانغل 3 بوين. هادي راه بحال لوبسيون ديال كونستركسيون جيومتريك. دونك هاهو عطانا واحد ريكتانغل. الا نشوف الا شفنا لاكود ديالو شحال،
2.75 تقريبا 2.76. مشى كود وحده كياخد لينا الكود ديال البوان الاولى. هذا هو الهدف من هاد لوبسيون هادي، يعني construction géométrique des scènes d'entité métrique polyline rectangle 3 بوان، يعني 3 بوان كيتصايب لينا نحيدو هاد البوان الاولى البوان الثانية البوان الثالث. كيقولك لاكوت اللي غياخد عطينا مثلا 5 هو دا بوليلاين داز من 3 بوان، البوان الاولى البوان الثانية، ولكن البوان الثالثة ما مقاداش معاه دونك داز من وسط منا، ولا خديت انا في لاكود ديالو 5 دخلت ليه انا 5 ندير لاكود هاهي 5. حنا كنحاولو نتعمقو مزيان في كوفاديس 14 نحاولو نديرو سلسلة، غنبقاو دايرين سلسلة حتى نكملو كاع لي زوبسيون د الكوفاديس كامل، يعني كونستركسيون جيومتريك كادو كاملين هادو ديال افيشي لي جيزمون افيشي ريون. هنا راه هادو راه تما راكورسي راه نفس لي زوبسيون اللي كاينين هنا، هادو كاملين حتى لهنا راه هما هادو من هنا لتحت. افيشي كوردوني دان بوان غنجي نكليكي على البوان هما كوردونيشن نبقى غادي دونك راه نفس لوبسيون ديال لوطوكاد، غير تما تافيشي لوبسيون ديال لوطوكاد هي ايدي هاي تافيشي الاخرى تافيشي لك الماتريكيل. هذا هو فاش زايده فيها افيشي لو غيون الا كان شي ريون ديال شي سيركل ولا افيشي اونكل 3 بوان، مثلا هاد البوان هادي وهادي ها لونغل بيناتهم. sélectionner le premier point, sélectionner le second point, sélectionner le troisième point. Côté de l'angle à mesurer. Allez, 92. Déconstruction géométrique. غنحاولو نشوفو الحوايج اللي تري امبورطون اللي غنحتاجهم في الخدمه ديالنا باش لغيا شي ديستانس كيميلي بوان بروجيكسيون. هادشي راه هو اللي كاين في سميتو كونستركسيون دي بوان في لوبسيون ديال كونستركسيون دي بوان. حنا في كونستركسيون جيومتريك اكروشاج بارامتريكال راه هي لوبسيون ديال دابا حنا درنا ديزاكتيفينا اكتيفيو غنجيو هنا غنديرو اكروشاج بارامتريك. هاي هي اف 12 ديزاكتيفيو هاي غنأكتيفيو كونستركسيون جيومتريك هاي سي بون. غنشوفو السيمبول انسيري سيمبول سيليكسيوني سيمبول، يعني غتجي تسيليكسيوني سيمبول هنايا اللي بغيتي مثلا سيليكسيوني. دونك غنجي انسيري دابا انا سيليكسيونيت ها هو تسيليكسيون هنا، دونك غندير انسيري غنسيري لغاية تحت ماشي. بغيت نحط انا بوطو الكتريك غنجي هنا ندير سيمبول وغندير سيليكسيوني امبادير هو غنجي ندير سيليكسيون
تحط لي هنا ميمكنليش ندير. بغيت نكبرها نجي نكبرها بلا الشي العادي. غنجي نشوف لوبسيون اللي من وراها انسيري سيمبول على شيل ليميير مثلا ولا الكتريسيتي réseau électrique. هنا تكبرهم بالوبسيون ديال لوتوكاد حسن و سيمبول قلنا انسيري سيمبول 3D شنو كاين هنا روتيير. ناخذ بار اكزومبل هاد خاصها كود ضروري نعطيوها مثلا كدير 3D دابا هادي كدير 3D. لابياج غنشوفو الطالي غنشوفو حنا كنحتاجو هنا الطالي ستيل دي تكست كورون ديسان دي زابجي ديسان دو كلوتير ديسان دو غيزون. حنا اغلبيه كنخدمو بالطالي هنا بزاف دونك غنكتفيو بهاد القدر هذا حتى المره الجايه ان شاء الله في السيري الثانيه ان شاء الله نشوفو لا فيلاج نشوفو هاد الباليت نشوفو الحوايج اللي مهمين. وهاد ليستين تاهي راه تري امبورطون ليستين راه فيها راه بحال هاد الاولى ديال افيشي لي بوين و اكرير دي فيشي دي بوين. كنجيو ليستين هنا تدير ليستين دي بوين كنشوفوها حتى هي بوحدها. بغيتي تحطها برا بغيتي تحطها داونلوديس كنشوفها في فيديو قادم ان شاء الله.